منزل لي الجزء بتاع الواد المهرج الاراجوز ده اسمه باسم يوسف، ونسى انا عملت ايه من اللي باسم يوسف مع احمد موسى، خليته هو وامه وابوه يلفوا حوالين نفسهم، ومن يومها جزمه في بقه ما يقدرش باسم يوسف ينطق باسمه مرتضى منصور. فشغل الهطل ده يا دكتور توفيق، احنا عندنا معركه كبيره، عندنا معركه ضد الارهاب، عندنا معركه ضد الناس الخونه العملاء، واخد بالك؟ اللي الطابور الخامس طالع، العيال بتقول لك ايه؟ بتوع 6 ابريل هنعمل تجمع قدام مكتب مرتضى منصور يوم 28. طب بتوع بشالوش بقى يجي لكم 28 والراجل يجي ويتحمل المسؤوليه توفيق، وانت عارف بشالوش بتعمل ايه؟ يوم 28 28 اغسطس الوقفه قدام مكتب مرتضى منصور لما كشف البنت الخاينه اسماء واسراء واحمد ماهر والعفيفي. طب الراجل فيكوا يقرب من مكتبي ويتحمل مسؤوليه؟ لا، رجالتي بقى بتوع بشالوش ومتغمر هم اللي جاي لكم في بيوتكم عشان يربوكوا بالجزم. اوعوا تفتكروا ان مرتضى منصور ده قطه كاوتش. مرتضى منصور ده راجل محترم، الناس بتحبه وبتحترمه، انما حاله الهيجان اللي موجوده من امبارح على موقع اليوم السابع وجرنان يوم السابع يقول لك اعلام المؤخرات. مؤخرات مين يالا عبيط يالا؟ مؤخرات مين؟ البنت اللي بتدرب في الاون تي في ولا البنت الثانيه؟ عيب، احترم نفسك، خليك محترم يا دكتور. النهارده انا شفت الاخ محمود سعد بقاله طبعا فتره محتجب عشان الاخ البلدعي. فالمهم طالع النهارده يقول لك ايه؟ ازاي اسراء واسماء يروحوا نيابه امن الدوله؟ يا بابا، يا ايه ده رئيس الجمهوريه الحالي والسابق في النيابه بيروحوا نيابه حق معاه. انت بتتكلم عن مين؟ انت بتتكلم عن عليها محمود يا سعد؟ مين اسراء واسماء؟ عيال خونه سافروا اسرائيل عن طريق قطر ومعهم احمد ماهر والعصابه دي، والبلد هتتطهر يا محمود يا سعد، وهتتطهر منك انت كمان، لازم تتطهر من امثالك. النهارده عامل لي مهرجان في قناه النهار، ازاي اسراء واسماء هيروحوا النيابه؟ يا سلام، هم اكبر من نيابه؟ طب ما انت يا دكتور توفيق رحت نيابه وانا مرتضى ده انا رحت النيابه 400,000 مره. لا، الاستاذ محمود سعد متضايق قوي وزعلان. اللي باخد يا محمود عيب، احنا كنا بنحبك في يوم من الايام، ما تدافعش عن باطل. البلد بتتطهر من كل الخونه يا محمود، البلد بتتطهر من كل. اعلنا على البلديه قوي يا اخويا، روح له. قلت دي اللي فيها البنت اللي اسمها دي، مش بنت ناس، الاستاذ ريم ماجد اللي كانت عامله حوار مع الواد سامبو. طابور خامس ده لسه يا دكتور توفيق. الولد اللي اسمه دومه ده ولا بومه ده اللي اعترف انه حرق المجمع العلمي وانه ضرب نار وخطف اعترف رسمي هو اللي براشي، ياخد عفو. لا، الطابور الخامس ده بالجزمه، الطابور والشعب هيضربهم بالجزمه، وبيتغامر وبشالوش مستنيهم يوم 28 قدام مكتبه. الراجل فيهم وبيلبس بتاع يقرب من الشارع اللي فيه المكتب، اقسم بالله لا يتعلقوا قدام مصر كلها. ايه اللي الادب دي؟ عيال قبضت يا دكتور توفيق وكرعت فلوس ومش عايزين يهمدوا، والبلد بتتطهر. بلدنا يا استاذ توفيق، ده انت لسه بتقول المؤامره، لما 7 دول مخابراتها تجتمع لضرب مصر ودول عمالين يخربوا، يسكت العسكر، احنا ضد العسكر. عسكر ده جزمه العسكري المصري بدماغك انت وابوك، والله بدماغك انت وابوك. على الاقل ده واقف عشان يحميك. بلاش قله ادب وسفاله وتجرمه، واحنا مسامحين يا دكتور، ما بنخشش معارك مع عيال صغيره، لكن العيال الصغيره دي هيجي لهم بقى اللي هم هيربوهم. وبقول لكل شعب مصر، اي عيل صايع من 6 ابريل بتوع احمد ماهر يتكلم عن